بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. رزق کی مشکلات سے پریشان ہو تو یہ ذکر سنتے ہی انشاء اللہ تعالیٰ رزق زمین کی تہ سے نکل آئے گا. آپ کے رزق کی تمام مشکلات اللہ پاک کے فضل و کرم سے ختم ہو جائیں گی. آپ کی ہر مراد پوری ہوگی اور آپ کی تمام مشکلات حل ہونا شروع ہو جائے گی. تو آج کے دن ان دعاؤں کو ایک مرتبہ ضرور سنیں اور پھر دعا مانگیں. انشاء اللہ تعالیٰ تمام مشکلات ختم ہو. لا الہ الا انت علیک توکلت وانت رب العرش الكريم نصر من الله وفتح قريب لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين وارزقنا وانت خير الرازقين يا ودود يا محمود يا مبود سبحان الله العظيم وبحمدي الله الله رب لا أشرك به شيئا يا الله يا رحمن يا رحيم دل مارا كن مستقيم بحق إياك نعبد وإياك نستعين رب أدخلني مدخلا صدق وأخرجني مخرجا صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بصري يا رحيم يا رحمن لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا هو الرحمن الرحيم لا إله إلا الله سبحان العزيز الغني لا إله إلا الله هو الرزاق يا الله سبحان الغني العظيم سبحان الملك القدوس سبحان الله رب العرش العظيم سبحان الله العظيم وبحمده سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته أستغفر الله ربي وارحمني أستغفر الله وأسأله التوبة أستغفر الله العظيم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفار الذنوب وستار العيوب وأتوب إليه أستغفر الله ربي وأتوب إليه أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به ربنا فاغفر لنا ذنوبنا كفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين
या अलीमु या हलीमु या करीमु या खालिकु या बारीयु या मुसव्विर ला इलाहा इल्लल्लाहु सुभानर्रहमा निर्रहीम सुभान रब्बिल आलमीन सुभानल जब्बारिल मुतकब्बिर يا وهاب هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت الوهاب الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين لا إله إلا الله الحليم الكريم الحمد لله رب العالمين أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفراتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل اسم لا تدع لذنبا إلا غفرت ولا هما إلا فرجت ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله هو أكبر ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار